هذا العصير بالضبط هو المنقذ في رمضان، عصير الحامض السحري بدون مرورة. جيبي جوج حامضات وحكي قشور حامضه وحده، قشري الحامضات بجوج، زولي لهم هذاك الابيض اللي كيكون هنا، قطعيهم وزولي لهم هاد الخيوط مع هاد العظم في الخلاط الكهربائي، ووضعي طريفات الحامض اللي قطعتيهم. زيدي 250 غرام ديال السكر سنيده، سكر حبيبات، كتبقى على حسب الذوق. قشور الحامض اللي حكيتيهم، اللمسة ديال الفانيلا sachet وحده، يترو ديال الماء، وخلطي كلشي مزيان. صفي العصير مزيان. بصحتكم، ما تنساوش تحتفظوا بالوصفه عندكم.